طيب اذا احنا هلا هذا المحرك، خلينا هلا ناخذ فكرة ايش ال torque اللي بيقدر يعطيني اياه. كيف ممكن اجيب ال torque اللي بقدر يعطيني اياه هذا المحرك؟ احنا ما محطوط في اي مكان، مضبوط؟ شو ال torque اللي بقدر احطه عليه؟ 500 وينه؟ لا، ما انا بديش اعمل له overload، انا بدي اشوف ايش هو ال rating تبعته، ايش ال rated torque تبعه. انتم بتعرفوا تقدروا تطلعوها من هون. من ال synchronous speed. تمام، احسن من ال asynchronous speed. من ال A هون هاي، بس هاي ايش لازم تكون وحدتها؟ radian per second، هاي لازم تكون radian per second. وعندي انا ال nominal power من هون، مضبوط؟ فبقدر هلا من ال nominal power وهاي اطلع ال torque تبعه. اذا T rated لهذا المحرك بدها تساوي ال power مقسومة على مش ال synchronous، ال asynchronous speed، بس لازم هاي تكون وحدتها. والله حد يقسم لنا هاي على 60 الان، 1430 على 60 في 2 point. 150. 150 radian per second. اذا الان لو جبنا 4000 واط، 26. عفوا. ال RPM revolution مش راديان. ايش الغلط؟ revolution per minute radian per second، مضبوط؟ لا مضبوط. لا صح. قسمنا على 60 فتحولت revolutions per second، بعدين قسمت في 2 pi صارت radians per second. هلا هاي على 150 شو بتعطيني؟ 26.6. 26 نيوتن متر. طب اي torque هذا؟ هذا ال rated. هذا ال rated، هل بيقدر يعطيني torque اعلى منه؟ طبعا. شو بصير؟ بيقدر يعطيني لفترة قصيرة، ما بصير اصمم عليه، بقدر. ليش؟ متذكرين speed torque curve؟ طيب هلا هاي تقريبا هي هون، ففي عندي هون فترة بقدر اني، بس طبعا ال starting لازم يكون اعلى. ال starting وين بدي اجيبه starting؟ بدي اقيسه، بدي اضطر اقيسه، بقدر اقيسه. بس ال starting دكتور حكيت لنا as rule of thumb هو level تقريبا 2، بس مش شرط لكل محرك، ومرات اذا لعبت في ال design تبع ال rotor ممكن يتغير. بغيره طبعا. احنا اصلا احد اسباب بنحط double cage rotor، مين سال عن ال double cage rotor؟ احد الاسباب برفع starting torque، لانه لما بعمل double cage rotor بصير عندي two curves، واحد لل cage الاول واحد لل cage الثاني، لما بجمعهم الاثنين بعطوني جديد له starting torque اعلى. طيب خلينا نحسب اذا من هون. هلا حسبنا هاي اللي هي طلعنا 26 نيوتن متر، خلينا نحط ال rated load عليه، ايش رايكم؟ فراح نحط عليه 26 نيوتن متر، المفروض يقدر يعمل start، مش معقول، مش معقول انه يكون مصمم هو الجهاز starting torque اقل من ال rated torque، مضبوط؟ فراح احط عليه انا 26 نيوتن متر، كيف بحط عليه 26 نيوتن متر يا هنادي؟ من هون بدخل له constant، وال constant ايش بسميه؟ ما بخليه constant، ايش بحط تحته؟ torque او ال rated او ال load torque، required load torque. كان ممكن يحط speed دكتور. تمام. هلا بتشوف الحل الثاني، هلا الحل الاحسن لما تعمل simulation بعكس الوضع، لانه في الواقع في الحياة الواقعية راح يكون عندي load، ال load هذا له inertia، راح اطلع ال output torque واقسمه على ال inertia راح يعطيني ال acceleration، rotational acceleration. كيف بجيب منها ال rotational speed؟ نعمل integration، وال integration رح تعطيني ال rotational speed، برجع ال rotational speed على المحرك. بس خلينا هلا نبدا خطوة خطوة، نبدا بهاي. فبدنا الان constant، فبنرجع على ال Simulink library، ومن ال Simulink بدي اجيب commonly used block، بدنا constant. هذا ال constant راح احطه هون. Good practice اني اسميه راح احطه هذا 26 تقريبا. المفروض هلا السرعة اللي يمشي عليها قديش اللي يعمل سنتي؟ 430. راح ناخذ هلا هاي من هون. سؤال؟ نعم تفضل. يعني مش بدنا starting torque اعلى من هيك عشان نوصل لل rating؟ ما هو شوف طلع speed torque curve، كيف شكل speed torque curve؟ بده starting torque عالي يعني عشان نوصل. تمام، هو فيه، هو فيه، انا هذا اللي بقول لك اياه انه هو لازم يكون starting torque اعلى من 26. لو هو بدا ب 26 وانا حاطط عليه 26 مش راح يقدر يتسارع. بس هو على فكرة على ال starting راح يعطيني torque اعلى. هي طلع وين هو لما بدينا، وين كان ال torque اللي بعطيني اياه؟ اعلى من ال load، فراح يتسارع، راح يضل يتسارع. امتى راح يعمل settling؟ لما الاثنين يتساووا. Okay؟ طيب هلا بدنا ناخذ من ال output من هون. هلا اظن لازم اعمل bus selector. ال bus selector بيختار ال outputs اللي انا بدي اياهم. ال bus selector بيشبه ال multiplexer بس بيختلف عنه شوي. في عندي باص وبدي اختار variables من الباص، فبنعمل bus selector. وميزه ال bus selector بسميهم، بعطيني الاسماء تبعتهم، لانه هذا ال output هو measurement. ايش ال M؟ measurement مش output واحد. هلا اظن اذا عملنا هون right click بقدر اختار. دكتور كانك بس عليه. الوحدة ال explore. لا افتحه يعني. اعمل بس double click عليه اشوف. او تمام ممتاز okay. هي هلا لما عملتها بس لاحظوا هذا اعقد بكثير من ال demultiplexer. هذا هو في signals مسميه وبقدر يعطيني اياها واختار اللي بدي اطلعهم منه. بالترتيب. فعندي في rotor measurements، في stator measurements، هاي ايش ال M، في mechanical. خلينا نطلع مثلا ناخذ بدنا speed، مثلا speed بتهمنا. دكتور لحاله بيطلع بيعرف الجهة يعني. هو وين هذا؟ هو ما كان في ال bus selector، هو موجود في المحرك. المحرك بيطلعه مع هذا الباص، مخبيين جوا الباص، هو مضبوط connection واحدة، بس مخبيين كلهم بالداخل ومسميين. ال bus selector شو مهمته يعمل؟ بفتحهم فرجيني اياهم وبعدين بيسمح لي اعمل select شو اللي بدي اطلعه منهم. فاحنا شيء غير الموتور بعطيني شيء ثاني. تمام. انت لو عملت انت block خاص فيك وحبيت تحط اشياء، بتخزن الاشياء فيه وبتسميهم وبتطلعهم على باص. لما بتعمل sub system، قوة ال Simulink كل هذا انه بيسمح لك انت تبني الاشياء الخاصة فيك. فاحنا بدنا mechanical، اسف ال speed mechanical measurement. فعندي هي rotor speed بايش طالعه؟ بال omega n، فلازم احنا نحولها. هلا رح الغي هدول، رح اعمل select هون، delete لهي delete لهي. هي صار عندي rotor speed. ايش بتحبوا ناخذ؟ ناخذ electromagnetic torque. ال rotor angle رح نحكي عنها بعدين لما نيجي نحكي عن flux vector. هلا المفروض ال torque، طيب شو تتوقعوا هذا ال torque رح يكون علاقته بال load torque؟ اقل. لا اكثر. هذا على فكرة هو ال electromagnetic torque اللي بينشئه المحرك. علاقته بال load torque، علاقته بال load torque لما يعمل settling، لما يهدى ال system في النهاية، شو بتتوقعوا يكون؟ نفسه بس زيادة شوي. ليش اعلى شوي؟ ايش بيطلع؟ mechanical losses اللي هي من اللي هي ال viscous friction، الوحيدة اللي عندنا هون مبينة هي ال viscous friction، فبده يعطيني يتغلب على ال viscous friction وبده يتغلب على ال load. هلا متاكد منها بنشوف، هي قليله جدا ال viscous friction، رح تكون قليله جدا، الرقم كان قليل. طيب اذا احنا اخذنا هدول، هلا احنا بنفضل ما نشوفه نعم تفضل. الاوميجا لا W شو؟ هذه اللي هي ال mechanical M عشان mechanical. طب شو ليش بحكي عن mechanical speed؟ هو في mechanical speed و electrical speed؟ في electrical. شو ال electrical speed؟ اللي هي ال speed تبعت ال magnetic rotating magnetic flux. rotating magnetic flux في داخل المحرك في عندنا اشياء عم بلفوا. ال rotor بنشوفه عم بلف mechanically، ولذلك بنسمي هاي mechanical، لكن بنفس الوقت مين اللي اسرع منه عم بلف اسرع منه؟ ال magnetic flux. ال magnetic flux عم بلف باسرع منه. قديش السرعة اللي بلف عليها ال magnetic flux؟ هي ال synchronous speed 1500 RPM. 1500 RPM. هذه طبعا طالعه بال radians per second، بدنا نحولها او بنخليها radian per second. اذا هي صار عندي اثنين. هلا لاحظوا اول ما امد خط منهم شو بيعمل؟ بسميه. هي هذه very useful feature، very useful. اعطاه اسم مباشر حتى عيني، هو لحاله عمله، انا ما عملت شيء. هلا احنا اللي بدنا نعمله الان رح نعرضه. هلا في المستقبل شو رح نصير نعمل؟ رح نعكس الوضع، رح ناخذ نحط speed ندخلها هون ونطلع torque، بس هلا بالوقت الحاضر رح ناخذ بس هذه rotor speed. هلا rotor speed رح اعرضها هون، وراح اعرض ال electromagnetic torque. راح اخذ كمان ال electromagnetic torque. voltage ال current. ليش مش دكتور بعد شوي هيك. okay نعم، ايش سؤالك؟ ممكن تاخذ ال current اللي بدك اياه. شوف الحلو كمان في currents داخلية انت عادة ما بتقدر تقيسها. معطيك ال rotor torque، بامكانك تقيس ال rotor torque، بامكانك تقيس كمان الشيء الموديل اللي بنسميه direct quadrature frame اللي هو مهم لل flux vector control. طيب هل هيك احنا جاهزين نعمل run الان؟ عندنا GUI، ما قسنا هلا current voltage، مش مشكلة نحطهم، رح يعطيني warning لانه هدول ال current voltage is unconnected، بس ما رح يمنعهم انه يعمل run اظن. هلا بنشوف، خليهم هون عشان اذا احتجناهم نستعملهم هلا كمان شوي. هلا المفروض شغلنا مضبوط، يبدا يعمل starting، يعمل running، وبعدين يوصل يستقر على السرعة المطلوبة. time منيح بس دكتور واحد. simulation time مش عارف، هي بنزيده شوي، بنعمله 2 وبنرجع بنزيده. هلا البطء هون صار لاني انا بال oscilloscope حطيت ال sampling time 1 microsecond. هلا ما بعرف اذا انت بامكانك اذا بتضحي بهذا ممكن تضحي شوي، مرات بيستعملوا ال decimation، انا الصحيح ما استعملتش ال decimation، اذا حد بتطلع عليه بتشوف مرات ممكن تسرع الاشياء. هذا نسبيا بطيء هلا هون سرعته. طيب نشوف بس النتيجة النهائية، بس نتأكد انه شغلنا مضبوط. انها 100 و 1430 رح تطلع بال radian per second، فاحسب يعني 150. 150، okay. فالمفروض تطلع معنا 150 radian per second السرعة اللي بتستقر عليها. وقته طويل هذا. طيب شوف شو راح اعمل، انا راح احاول اختصر الوقت اشوف اذا بيطلع معنا نتيجة 0.3 of a second. افتح على ال scope. Sampling time. طيب خليها 5، نشوف إذا 5 بتصير أسرع. أكثر من هيك. okay ما كمل هو المفروض. نشوف هاي السرعة هاي تقريبا، هاي هون مضبوط. نعمل عليها zoom بال y axis. السرعة ايش؟ سرعة ال rotor هاي تقريبا. طب كيف يتجاوز السرعة؟ بعمل oscillations، لسه في oscillations. هو second order system. نعملها 5.5 او 0.6. دكتور ال oscillation هي عبارة عن oscillation ال torque. أول ال torque عم بيعمل oscillation. ال torque حتى عم بيعمل oscillation. وهذا بعمل run. okay وهي هون لازم نعمل قديش طلع القيمة؟ 155 مضبوط. اذا 1430 والله اقسم 1430 150. اذا كان ال torque اقل شوي من ال torque، ال rate ال torque تبعه ممكن نرفع شوي ال rate ال torque، المرة الجاية بنغيرهم بنغير. 26.7.